السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم عندي في قناة الحجاج باتيس. ما تنساوش تشاركوا عندي في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم. اليوم نخدموا لاباراي فينونسي اللي داخله في لي بريستيج. هنا كنحتاجو لافاغين، ليفر شيميك، بودغامون، تريمولين. البسين الثانية عندنا فيها البلون دوف السكر كلاص، وعندنا لو بوغ. لو بوغ كنديوه البوطة، البلون دوف السكر كلاص كندير في الباتوريت يدور، ما يتمونطاش غير يتخلط ليا. فوالا لو بوغ. باش تردوها النوازيط خصها تحرق مزيان فوق البوطة كما كتشوفوا. كتاخد اللون ديال النوازيط، داكشي اللي تسمات بوغ نوازيط. فوالا خصها انت تشوفوا الحراق من التحت عاد باش تعرفوا بان راه ولات بوغ نوازيط. وركزوا معايا بزاف على هاد البوغ نوازيط لحقاش هي لاباراي. الا ما كانش بوغ نوازيط راه ما تصدقش ليك لاباراي. فوالا كيما كتشوفوا الحراق راه كاين لتحت. فوالا ها هو كيبان ليكم. سي بون، دابا نقدروا نمشيو البلان دو طرافاي ديالنا. البلون دوف تيتخلط مع السكر كلاص، تندير تروازيام. يمكن انا ما باغيش يتمونطا، انا بغيت غير تخلط ليا مزيان، ما يبقى السكر كلاص يمتزج ليا مع البلون دوف. كما راح تشوف في الفيديو راه ما دايرينش حنايا، ما دايرينش فوي، دايرين باليت باش كنخلطوا البلون دوف مع السكر كلاص. الا درنا فوي غادي يتمونطا، يولي بحال الميرانك. دابا حنا درنا لي باليت، خصو يتخلط مزيان حتى السكر كلاص ميبقاش يبان لينا بانه كاين. ابخي باش نقدر نكمل الخليط ديالي ونزيد عليه الخليط الاخر، هو اللي هو البودغامون دو لا فارين، لي فير شيميك، اي تريمولين. الدور ديال التريمولين هنايا هو انه تيحمر لينا لا فينانسي ديالنا. وهاد لاباري هادي تنخرجوا منها بزاف ديال الشكالات اللي هما يا تيغري فينانسيي، فينانسيي بيستاش، فينانسيي فرومبواز، فينانسيي سيترون، فينانسيي شوكولا. اي اباري ممكن تخرجوا من هاد لاباري، بحال تقولوا هاد لاباري هادي غير باز وعندها فروع بزاف. فوالا كما كتشوفوا لا البلوندو في الابيض تقريبا قريب يوجد. فوالا كما كتشوفوا راه ماشي تمونطا ولا شي حاجه، راه غير مخلط مزيان ومتزج لينا السكر كلاص مع البلوندوف. دابا نضيفو ليه البودغاموند ولا فارين والتريمولين ولي فيغ شيميك. غادي نعاود لا غوسيت باش تعرفوا شنو كاين في الباسين، حيت ما عبرتوش في الاول. فوالا كما بغيت نذكركم انه لو بوغ نوازيط راه كنجيبوه من فوق البوطه ديريكتومون. نقدروا نخدموا بها سور بلاص، ما نتسناوش تبرد. كتكون سخونه ما كاين حتى شي مشكل. كما قلت لكم تبعوا التعليمات اللي درنا في الفيديو. نخلطوا الخليط ديالنا نديروه يدور حتى هو يمتزج مزيان عاوتاني حتى هو. لو بوغ نوازيط كتبقى هي اخر حاجه. فوالا دابا نحبس وغادي نزيد لو بوغ نوازيط. حاولوا تصفيوه ضروري لحقاش يكون فيه واحد الكركاع من التحت، تيكون بحال البوغ محروق من التحت. يعني خصكم ضروري انكم تصفيوه. كما كتشوفوا شحال ديال الحراق لتحت. صافي نديرو يدور واحد شويه غيتمتزج ليا الخليط كامل اللي يتخلط ليا. صافي سي بون، راه لا فينونسي راه واجده. كما كتشوفوا كنخلطو غير بشويه. حتى الاخر هذا نزيد شويه لا فيتاس. سي بون الخليط ديالنا واجد. خصها هاد لاباري خصها 24 ساعه باش تروبوزا. الا بغيتو طلع لكم مزيانه انا نعطيكم شنو يوقع ليها الا ما روبوزيتوهاش. الا ما روبوزيتوهاش ما تبغيش طيب لكم، ما تبغيش تحمر.
تبقى ديما بيضة. ما غاديش تسوفلا وغتجيكم ناشفة. اللي ما تروبوزاتش، فوالا تروبوزيو 24 ساعة في الثلاجة. بليس 4. ميرسي. فوالا كيف قلت لكم، لاباري فونسي وجدت لينا تروبوزات مزيان، خلينا 24 ساعة. دابا السيليكون اللي نعمر بها دابا كيتسمى السيليكون فينونسيي، اللي كدير فيه لاباراي ناتور، ما فيها حتى شي حاجة زايدة عليها. وكنديرو ليها من الفوق البودغ اموند، باردون، لاموند يفيلي. فوالا التعميرة الكارنيشور ديالها كي دايرة. الكارنيشور ديما كتخلي واحد شوية فين السفلى، هي ماشي بحال الكيك غنخليوه بزاف، كنخليو واحد شويه ما تجيش مسدوده على الفم ديال السيليكون. فوالا شويه ايفيلي كندردر عليها شويه من الفوق. فوالا سي بون، هذيك تسمى فينونسي. الخليط الثاني اللي نديرو نزيدو ليه الفيرميسيل نوار. فوالا النوع ديال الفيرميسيل كدرنا فيرميسيل اكبيل. فوالا كنديرو واحد شويه على حساب الخليط اللي عندنا. هاكا كل ما كتزيد كونتيتي كل ما كتزيد فيرميسيل. فوالا نخلط. فوالا هاد لاباراي هادي دابا تولي تسمى تيغري، السيليكون ديال تيغري. تيغري تسمى تيغري لحقاش هاد الحبيبات ديال الفيرميسيل مع لاباري فينونسي تيعطيك واحد النقيطات ديال التيغر، النمر، الفهد باردون. هاهي كما كتشوفو انا عمر السيليكون ديال بريستيج والسيليكون ديال تيغري انديفيديوال. كما كتشوفو الكمامة كورونا الله يجينا ويجيكم. فوالا السيليكون الصغير هذا كنخدمو فيه بريستيج، كيدير في بلاطويات. دابا غنديرو الخليط الثالث اللي غنخرج منها فينونسي جين دو جو، اللي الخليط كنزيدو عليه بخاليني نوازيط كتشوفو كنسميوه جين دو جو. فوالا مع العلم ان اللوغو كيتبدل، والله كيتبدل اللوغو، كيجي لوغو زوين. فوالا السيليكون ديال جين دو جو متقب واحد شويه من التحت. ابخي ملي كطيب كنزيدو لها بخاليني نوازيط وكنزيدو لها طريفات ديال النوازيط. فوالا الخليط الثالث دابا غنديرو فينونسي بيستاش، اللي كنزيدو ليها باطا بيستاش. حنا باطا بيستاش باش نخدمو باطا بيستاش الينكا، كل واحد على حساب الجهد ديالو. ممكن ما ديرش كاع باطا بيستاش اللي ما عندوش، ممكن يصايب بخاليني بيستاش. لا ديري فيه مثلا 100 غرام ديال بيستاش محمر، وديري معاه 40 غرام ديال السكر كلاص.
ولا عندك بخليني بيستاج ممكن تخدمي بها نفس الخدمة. الباطا بيستاج هذه غالية شوية. هاد السطيل هادي كدير شي 1000 درهم. هي لا تعطيك اللوغو ديال البيستاج فغي. كاين باطا بيستاج كتباع رخيصة شوية، ولكن اللوغو ديالها تيجيك بحال الشيميك، ما زويناش صراحة. هاد الباطا بيستاج باش خدامين ديال الكلاص، تيخدموا بها للناس ديال الكلاص. فوالا. وكما شفنا دابا تقريبا شفنا واحد 4 الاشكال ولا 5 الاشكال ديال شنو تنخرجوا من لاباري فينونسي. كما قلت لكم راه فينونسي لاباري ديالها يخرج منها العجب ما لا نهايه. حنا اكتفينا بهذا القدر هذا ديال التوضيح. ممكن تزيدو تكون بالسيتخون، ممكن تكون بالشوكولا، ممكن تكون بالاموند، باش ما بغيتو تكون. السلام عليكم. انا هنا كعمرنا تيكغي بالشوكولا، كان الشوكولا. الجندوجة كنعمروه بخليني نوازيت كما قلت لكم قبيله. فوالا. خليني لا فينيسيون ديالهم كنديرها من نص نوازيطة كتشوفوا. فيها نوازيطة نص نوازيطة، كتجي فريمون تجي زوينة. هادو كيتعمروا بكومبوت فرومبواز. ممكن تعمروا نتوما من غير فرومبواز، ممكن تعمروا مثلا بالكونفيتور، ممكن تعمروا بالمونك، ممكن تعمروا اللي بغيتو لوغو اللي بغيتو. بالنسبه للكومبوت فرومبواز دابا نبارطاجي معكم ان شاء الله. كيجي واحد لوغو زوين ديال الفرومبواز مع البيستاش. هنا التيكغي هادي عمرتها. التيكغي سميتها جندوجة حتى هي. هاد التيكغي هادي عمرناها بخليني نوازيت، وفوق منها الكراميل، كراميل صالي كما كتشوفوا. كراميل من الفوق، بخليني كيجي من تحت منه. نديرو رافينيسيون ديال النوازيت باش تولي جندوجة. فوالا كما كتشوفوا.